السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا غنشوفو اكزيست 3 من الصيغة الأولى في التيرمو ديناميك. دونك حاول تتبع معايا مزيان، حاول تلق ودنيك، لأن هذا هو آخر سيري ولا آخر اكزرسيس في لا سيري الأولى. ونديرو غوزومي شنو عرفنا في لا سيري الأولى. دونك ليتس جو ات. الوغ أول حاجة نقراو التمرين ديالنا ياك. دونك عندنا اكزرسيس 3 اون كونسيدير اون بار ميتاليك، يعني كنعتبر واحد البار ميتاليك، واحد البار ديال المعدن ياك، اوموجين. يعني شنو كنقصدو باوموجين؟ يعني اما غتكون هاد البار هادي اما مكونة من واحد المادة، واحد الماتيير، هادي اوموجين، مكونة اما من الفيغ، يعني اما من الحديد، كلها حديد ولا كلها كويفر، يعني كلها نحاس بحال هكا. دو لونغور ال، يعني نعتبرو اللونغور ديالها ال، والسيكسيون ديالها اس، يعني السيكسيون ديالها ولا العرض ديالها اس. دو ماس فولوميك، يعني الكتلة الحجمية ديالها غو. دو شالور ماسيك، يعني الكتلة الحرارة الكتلة ديال سي. سوغ لاكيل اون اكزيرس، يعني كنطبقو على واحد لا فورس دون لو سونس دو لونغور، يعني كنطبقو على واحد يعني القوة اللي في المنحى ديال ديال لونغور. مثلا بحال هكا، يعني نرسمو هادشي ديالنا هنا. دونك باش تحمر ماشي مشكل. دونك هذا هو الطول ديالها اس، هذا هو السيكسيون ديالها، وهذا هو الطول ديالها ال. مزيان. الوغ اون ادمي كو دونك كنطبقو على فورس في هاد بحال هكا، كتطبق على فورس في هاد على لو سونس ديال لونغور. on admet U, on admet Q. On admet Q, يعني كنقبل أن l'état de la barre bien défini par la température T. يعني كاين واحد température. Donc, et la force F, ainsi, elle est fonction de T et de F. Fonction de T en fonction de F. Donc, en fonction de T et en fonction de T. شنو بيقصدو هنايا؟ شنو بيقصدو هنا؟ يعني لا température ولا فورس ولا تغير، هما لي فاريابل في هاد اللحظة هادي. الوغ سير سوا الونجمون انفينيتيزيمال، يعني واحد التحديد صغير دو لا بار جوستيفي بيه ان لو ترافاي ريسو، يعني المستقبل، باغ لا بار، يعني ديريفي ديال لا ترافاي على اف و تي ال ياك، افيك اف توجور نيجاتيف. فهادي كانت اف هادي توجور نيجاتيف، يعني في كنستقبلو واحد لو ترافاي، فهاد اف هادي كيديرها تكون اش نيجاتيف. دونك بين ان هاد اف علاش نيجاتيف. الوغ راه باين بحال لو ترافاي في الاول. شنو كيتساوي لو ترافاي كنعرفو ديجا. علاش كنديرو هاد الموا هادي؟ باش تكون اش. دونك هاد التعبير هذا كله اش نيجاتيف. الا كان اش، الا درنا واحد لو ترافاي بحال واحد السيلندر. تخيلوا مثلا واحد السيلندر ابليكينا عليه درنا عليه واحد الفورس. شنو يوقع على لو ترافاي؟ شنو يوقع لو ترافاي يتسات، يعني يكون بوزيتيف. درنا لو ترافاي، درنا واحد لو ترافاي. الوغ يعني تي دو في، شنو يوقع تي دو في؟ تي دو في ايكال انفيريور زيرو. الوغ موان بي شنو خاص تكون اش؟ علاش انا كنديرها موان بي يعني بوزيتيف. خاصنا نديرها موان باش نكافئو ان اش، باش هادي يكون نيجاتيف وهادي يكون نيجاتيف باش يطلع لنا بوزيتيف. دونك مفهوم هادي. نفس الحاجة مع هاد، نفس الحاجة مع هنا. يعني في كنديرو واحد كومبريسيون، في كنديرو واحد، دونك فيها ندير واحد كومبريسيون، ندير واحد ترافاي اف، فيها ندير واحد ترافاي اف، فيها ندير واحد اف، ندير كومبريسيون. شنو كيوقع؟ نديرو ترافاي كتب عليه الشكل هدايا اف و تي دو ال. في كندير واحد كومبريسيون شنو كيوقع؟ هاد تي دو ال هادا انفيريور ا زيرو. كومبريسيون يعني كنضغط
مثلا هاهي لابار ديالي هنا، غنحاول نضغط على تي دي ال هذا انفيريور ا زيرو، على تي دي ال حاول صغير ليه، ولكن ما تسمعش هاد الصغير هذا، هو غيتسمع هاد صغير بواحد المدة، واحد شي حاجة صغيرة ياك. مثلا هذا واحد الحيط ياك، وهادي واحد لابار ديالي، دونك انا كنابليكي عليها واحد الفورس، دونك انا بحال كتعواج ولا كنلعب بحال هكاك. على شنو كنقع كندير انا واحد الشغل، كندير واحد الترافاي يعني، معنى اخر ان هذا اش، هذا خاص يكون اش بوزيتيف. فين كندير واحد الكومبريسيون ريسو لينيرجي، يعني استقبلت واحد الانرجي. الوغ لو ترافاي ديالنا اش بوزيتيف. كومبريسيون شنو كتابليكي هنا، ان دي دي ال اش نيجاتيف، ابليك اش، ابليك ان هاد اف خاص تكون نيجاتيف. هو دابا حيت هادي خاص تكون نيجاتيف، هادي مع هاديك فاش كندير بوزيتيف. دونك باينة دابا ياك، واضحة وضوح الشمس. الوغ نمشيو للتمرين، التمرين الاخر ياك، تمرين بي. دونك حاولنا بدنا ستيلو دابا باش يبان لنا كحل هذا مزيان، هاد الحمر هذا محالش يبان. الوغ سير نبدا. دونك هنا بي درناه pour allongement de la barre correspondant de la variation de T et de TF, de, de T et F. La chaleur مالها reçue par la barre pendant une formation réversible. Pour donc s'écrire كتبنا لا chaleur على هاد الشكل هذا، T de Q égale à K، K كتكون أهم H كتكون فونكسيون T و F، T de F بلوس A، هاد التعبير هذا كيكون H كيكون كيفاغي ب H F و T، K كتفاغي ب F و T و A كتفاغي ب F و T. نقولك هنا اش قالك هاد بي هادي، هنا درنا واحد ترانسفورماسيون على دي فارياسيون دو تي اي دو اف. تي اف لا chaleur qui reste par là-bas pendant transformation réversible s'écrit. دونك لا chaleur التعبير ديالها هي هادي مزيان. دونك شنو قال السؤال؟ مازال السؤال مازال مكانش، كنقبل على السؤال ديالي سي اكري ليكسبريسيون، يعني نكتبو التعبير ديالنا ديال ديفيرونسيال ديال لينيرجي توتال. شنو نقصدو بلينيرجي توتال؟ نقصدو بها هي او دو تي، مزيان، هي او توتال، هي انرجي توتال. بالنسبة للانرجي توتال الانتروبي اس. alors S هي هادي correspondant aux variations de T et de F. يعني اش كتب لي انرجي توتال باش دي دو تي، يعني التعبير شي حاجة بلوس شي حاجة دي دو اف، مزيان. دونك différence de l'énergie totale de l'entropie S correspondant E. دونك هنا تحاول تكتب ليا فين هو التمرين بعدا هنا راه باقي انا تعرف. دونك انرجي توتال انرجي غنحاول نكتبوها اش، نكتبوها ب انرجي توتال و اس باش اكسبرسيون ديفيرونسيال. هادي كتسمى دي اكسبرسيون لا فورم فورم ديفيرونسيال. هذا هو فورم ديفيرونسيال، في مثل فورم ديفيرونسيال هو هذا مزيان. دونك انرجي توتال اس فارياسيون تي اف، يعني فارياسيون تي اف، كتفاري اف تي اف، هذا هو الفارياسيون. بحال هذا واحد فورم ديفيرونسيال، هذا فورم ديفيرونسيال تي دي اف و تي دي تي، تي اف و تي دي تي، مزيان. واضح دابا؟ واش دابا مفهوم؟ تي اف اون زوير قالك بين ان هاد كا هادي كتغير ليا باف و تي، كتكتب على هاد الشكل هذا تي دي ال على تي دي تي اف كونستانت، اف كونستانت. وكتب لي بين لي انا هاد التعبير هذا ا فاريابل اف
à t constante égale à h t fois t de q على t au k t au carré على t ندير فيها جوج مرات اف كونستانت. دونك راه اللي تسقوي. دونك باش نبداو اول حاجه اللي خاصنا نعرفوها بعدا نكتبو بعدا هنا وهذا نكتبو تاع على الشكل هذا وعاد نبينو هاد الخطوات اللي بعدين هنا. دونك اللي تسقويت دونك اول حاجه شنو او توتال باش كتساوي هادي شنو كتساوي هادي كتساوي هي لو طرافاي بلوس كو توتال. هاي هادي اللي كتعني كو توتال عرفتها لك هنا كو توتال باش تحسبها لي هنا مزيان باش تحسبها لي هنا. يلاه الدراري يلاه. دونك شنو كتساوي هادي لو طرافاي هو اش هو اف فوا تي دي ال هو جوج عوضتو هنا اف فوا تي دي ال بلوس كيو اللي هي اش كيو اللي هي كا نحاول نكتبها غير كا فوا تي دي اف كا فوا تي دي اف بلوس اش بلوس فوا تي دي تي. نحاول نضرب باش نختصر الوقت بها امكن باش ما نديرش هاد التمرين هذا جوج فيديوهات عاوتاني. الوغ سير دونك تي دي اف دونك اول حاجه شنو اللي خصنا نربط هاد الدراري. شوف شنو اللي خصنا نربط. قالك هادي كتبها لي اون فونكسيون تي دي تي و تي دي اف معندناش مشكل هي خرجات تي دي تي و تي دي اف ولكن تي دي ال خاصها ما تكونش يعني هاد تي دي ال هادي براسها هي اللي خاصك تكتبها على الشكل هذا. فهما الدراري فهما نعاود هادي خاصني نكتبها اون فونكسيون تي دي تي عشان كنقلب انا فين جيت للشرط بات لي انها اش خرج لي هاد لا فورم هادي ولكن زدت عليها هادي يعني هادي حتى هي براسها خاصني نديرها اون فونكسيون هادي ولا اون فونكسيون هادي مزيان. شنو كنعرف على هادي لاحظ معايا مزيان. هادي عندها دو ال هادي راه عندها واحد الميزه. شنو هي الميزه هادي لاحظ معايا مزيان الميزه هادي فونكسيون اش مالها فونكسيون الحمد لله. هادي فونكسيون مالها فونكسيون اش فونكسيون دي ديتا. الوغ شنو هي فونكسيون ديتا. فونكسيون ديتا هي اش كاين عندك فونكسيون ديتا و فونكسيون ني با ديتا. علاه هاد فونكسيون ديتا نقدر نكتبها اش نقدر نكتبها على باش عرفت انا هادي فونكسيون ديتا. علاش مثلا الفرق بين فونكسيون ديتا و ني با فونكسيون ديتا هو هاد الكتابه هادي في كنجي ندير مثلا ال في كنجي نديري فيها نكتب تي دي ال ولا كانت هاد ال ماشي فونكسيون ديتا نقدر نكتبها بحال هكا نكتبها تي دي بحال هكا. هذا ماشي فونكسيون ديتا و هادي ماشي فونكسيون ديتا ولكن هادي فونكسيون ديتا فهمتي. يعني بعباره اخرى لي فونكسيون ديتا نقدر نكتبهم على هاد بحال هاد الشكل هادي نقدر نكتبها على فورم ديفيرونسيال. فهمتوني الدراري فهمتوني. نقدر نكتبها على الشكل هذا دي دو ال على تي دي تي اف كونستانت تي دو ال على تي دو اف تي كونستانت. اللي كيقول لي مش التعبير هذا راه اي فونكسيون ديتا نقدر نكتبها على هاد الفورم هادي فهمتي. تاع الانرجي انتير نقدر نكتبها على هاد الفورم هادي. فاهمين واضحه دابا. باش عرفت انا دي فونكسيون ديتا كيكون الا بغيت نجي ندير في ال كنكتبها على هاد الشكل هذا كنجي ندير في ال كندير فيه بحال هكا كنكتب تي دو ال ولا كان با فونكسيونير كيبان لي هكا. عطاو شنو عطانا في التمرين عطانا بحال هكا عطانا تي دي ال ها هي تي دي ال كتب على الشكل يعني هاد ال هادي فونكسيون ديتا. دونك فاهمين دابا. الوغ نحاول نعوض هاد ال هادي نعوضها ليه بهاد التعبير هذا مزيان. واش مزيان سير. دونك تي دي شنو غتكون في الحالة هادي لاحظ معايا مزيان هي اف دونك او توتال منساهاش اف فوا تي دي ال هي اش تي دي ال على تي دي تي اف كونستانت فوا تي دي تي بلوس اش بلوس تي دي ال على اش على تي دي اف فوا تي اش فوا تي دي اف فوا تي دي اف ياك. دونك بلوس كا
كا تي دي اف بلس ا تي دي تي. دونك دابا راه مزيان. دونك نحاول نشر هاد اف هادي، ونحاول نشد اف بوحدهم ولا دو تي بوحدهم باش نحصل على التعبير اللي قالوا لي في التمرين ياك. الوغ سير اف فوا تي دي ال على تي دي تي، اف كونستانت فوا تي دي تي بلس اف فوا تي دي ال على تي دي اف تي كونستانت فوا تي دي اف بلس كا تي دي اف بلس ا تي دي تي. الوغ نحاول نحاول نشر تي تساوي لنا هنا تساوي هنا تساوي تساوي هي اف فوا تي دي ال على تي دي تي اف كونستانت بلس بلس ا فوا تي دي تي كتساوي اف فوا تي دي ال فوا تي دي تي تي كونستانت بلس كا فوا تي دي اف. الوغ حصلت على التعبير ديالي. شي حاجه قلت شي حاجه تكون هنا راح شنو قلت غتكون شي حاجه هنا او تي او فونكسيون تي ولا شي حاجه هنا او فونكسيون دي اف. نفس حاجه كنتلاقى هنا. دونك حصلت على التعبير ديالي مشي نفس الحاجه مع مشي مع اس. نفس الحاجه مشي مع اس. متفقين؟ دونك متفقين. راح معايا هنا بالنسبه شنو كنعرف على اس، شنو كنعرف على دلتا اس، شنو كنعرف عليها هي كيو سورتي. دونك لا باش ندير التيريفي تكافئ ان ندير التيريفي احصل على تولي هي تي دو كيو ولا تي دو اس. بما انها فونكسيون دي فكنكتب تي دو اس، وبما انها هادي ماشي فونكسيون دي فنكتب عليها الشكل هذا ياك تي دو اس توتال. دونك توتال دونك كتولي عندي تي دو اس غنحاول نكتبها تولي عندي كيو هي هادي ديالنا هادي هي كيو. دونك كيو سورتي فوا تي دي اف فوا تي دي اف بلس بلس ا سورتي فوا تي دو تي غتولي عندنا تي دو اس توتال ايكال كا سورتي بلس ا سورتي. دونك الا باش جيت نديريفي هنا شنو يوقع علينا هنا لا نديريفي. دونك خليها كيما هي اصلا عندنا هنا بحال هكا. دونك خليها كيما هي كا سورتي فوا تي دي اف اصلا حصلت على فورم ديالها بلس نت. دونك مزيان. دونك ها تي دي او على التعبير ديالي هو هذا، وبالنسبه لاس هو التعبير ديالي هو هذا. مزيان. دابا اجي نحدو هاد الحاجات هادو هادو. شوف شنو تعلمنا حنا في التمرين. علاش تيقول لك فورم ديفيرونسيال باش كتابليكي لي فورم ديفيرونسيال توتال اكزاكت علاش باش تابليكي لي ديفيرونسيال اكزاكت كنفهمو لاستوس ديال التمرين. علاش حيت ديفيرونسيال اكزاكت خاصك لابد تكتب لي هذا تي دو تي وهذا تو دو اف. ديما خاصك بحال هكا تعمل ديفيرونسيال ديما خاصك تقلب لي على تي دو اف وهذا. وديما هو كيقول لك خرج لي التعبير هذا باش ابليكي ديفيرونسيال عا باش تخرج لي الثوابت هادو لي بان مزيان. دونك انت خاص تفهم ديما المنهجيه خاص تحاول ديرها في ليكزامان، خاص ديرها في الامتحانات. علاش؟ حيت دابا 3 تمارين حنا دابا هذا هو الثالث كنتعلمو حنا من التمارين. سير سير شوف معايا مزيان هنا. دونك نحدد دوك الثوابت هادوك ديفيرونسيال توتال اكزاكت. شوف
لا دبقنا لا ديفيرونسي توتال اكزاكت. شنو كتقولي ديفيرونسي توتال اكزاكت؟ كتقولي شفت ليا هذا اللي هو هذا اللي هو كا سور تي، ياك كندير فيه بارابور اش، هذا كندير فيه بارابور اللي بعيد منه، هذا كنشت هذا اللي بعيد منه اش هو تي، يعني كندير فيه بارابور هاد تي، كندير فيه بارابور هاد تي. مزيان، يعني اف شنو غيكون؟ غيكون كونستانت. كنشت هذا نفس الحاجة درتها معنا غنحاول نديرها معنا. دونك هذا نديرو ا سور تي، ندير فيه اش، ندير فيه بارابور اش اف، وشنو غيكون عندنا اش؟ غيكون عندنا تي اش، تي غيكون عندنا كو، تي غيكون عندنا اش مالو كونستانت. دونك مزيان ياك. الوغ نحاولو نخرجو هادي، نحاولو نخرجو هادي. دونك بما ان تي فاريابل، الوغ غتولي عندنا اش؟ غتولي عندنا تي دوكا على تي. دونك تي فاريابل ياك، وهنا اف تي فاريابل اف كونستانت. نحاولو بعدا غتولي عندنا اش؟ غتولي عندنا سوغ هي هي. دونك انا ما اقتنع بان كاين هنا شي غلط. دونك تي على تي، مزيان مكاين حتى غلط صح. دونك نحاول نديريفي وتولي هي تي دوكا. شوف غتبقى هاديك العلاقة ديال الاش بان هادي اش مالها فاريابل و تاني فاريابل، مفهوم؟ اف هي لي كونستانت، هادي فاريابل وهادي هي لي كونستانت. دونك نحاول ندير غير هادي بوحدها، هادي لا كونستانت نحاول نخرجها. ولكن المشكل هنا عندنا ياك شنو غنطبق عليها؟ غنطبق على ديك اف، اف واش جي، اف واش جي اكل بريم. شنو غتطبق عليها؟ شنو تولي؟ تولي اف بريم فوا جي زائد جي فوا جي بريم فوا اف. يعني الا كان عندي فونكسيون فوا فونكسيون الكل او بريم، شنو كندير؟ كنطبق اف بريم، يعني اف بريم كتكون هاد اف بريم مالها، يعني نديرو الديريفي ديال اف فوا جي فوا جي بلوس جي هاد الديريفي، و اف نخليوها ماشي ديريفي. دونك مزيان هنا شنو نطبقو هنا؟ دونك غنحاول نديريفي اش؟ نديريفي ان سور تي، نخرج نعتبر ان سور تي راه كونستانت، تي كونستانت ياك، و نديريفي تي بوحدها ياك. عاد شنو هادي اللي خليتها كونستانت غنحاول نديريفيها، وهادي هادي نخليها هي هادي خليتها هي ياك. عندي ان سور تي، عندي ان سور ديريفي شنو هو ديالها؟ هي اش، اش هادي هي كا موان تي او كاري. دونك بانت ليكم ياك، دونك هي موان تي او كاري. دونك عاودو هادشي راه تبان ليكم هنا. تي كونستانت نحاول نخرج ان سور تي حيت هي كونستانت، و ندير في حيت هي لي فاريابل على تي دي اف على تي كونستانت. نحاول نضرب في تي، نحاول نضرب في تي باش نحصل على التعبير ديالي. كتساوي اش ان سور تي و ولا بو هنا و كا سور تي. شنو كيساوي؟ كيساوي تي دو على تي دو اف على تي كونستانت. دونك شنو هو التعبير هذا؟ نسميه اش؟ نسميه نسميه اللون، هذا التعبير الاول. دونك شو التعبير الثاني؟ شو التعبير الثاني؟ لاحظ معايا دابا هذا التعبير الاول وشو التعبير الثاني. شنو خدمنا هنا؟ خدمنا في تي اس. دونك التعبير الثاني غنخدمو باش نخدمو ب تي دو اي. علاش اصلا قال لي خرج اس اي؟ باش نخدمو بهم بجوج ونخرجو التعبير اللي بجوج. يلا التري، يلا هنا غتكون واحد الشي الخدمة ياك. لاحظ معايا مزيان. انا براسي ما فهمتش انا شتا وزا. لاحظ معايا انا تي دي اف تي دي اف. دونك انا نسيت واحد اللعيبة هنا ياك، نسيت واحد اللعيبة هنا. لاحظ معايا هنا. دونك هو خرجنا لا فورم ديالنا هنا. دونك ها هي صافي.
يعني هذا وهذا وهذا وهذا. مزيان، نضرب على هذا كامل. الوغ تي دي او اش كتساوي؟ هي اف فوا تي دي ال على تي دي تي، اف كونستانت ياك. دونك دونك اف تي دي ال، اف هذا بلوس اش بلوس ا، مالهم اش هادوك تي دي تي بلوس اش اف فوا تي دي ال على تي دي اف فوا تي بلوس بلوس كا اف. دونك عندنا هذا وعندنا هذا. الوغ شنو كنديرو؟ كنشدو هذا اللي هو هذا كامل، يعني اف فوا تي دي ال على تي دي تي اف كونستانت بلوس ا، كنحاول ندير فيه بارابور اش، بارابور ا تي دي اف، بارابور ا تي دي اف. يعني هذا ستيلو مشى باقي في الحياة تي دي اف ياك، مولتي تي كونستانت. شتو هذا كامل تا هو وندير فيه بارابور اش تي دي تي، كنطبقهاش كنطبق علاش ديال ديفيرونسيات والظاهر اكزاكت. حاول تطبقها على الاولى وحاول دابا نطبقها على الثانية. يلا الدراري تبع معايا مزيانة. دونك اف هنا اف تي دي ال على تي دي اف و تي كونستانت بلوس كا بلوس كا فوا تي دي تي دي هادي ندير فيه بارابور اش اللي بعيد منه قلنا هو تي واللي قريب هو اف، يعني اف كونستانت. يلا نديرو فيو. هذا جيت دير فيتو شنو يعطينا تي دي ال اش تي دي ال على تي دي تي اف كونستانت. علاش؟ هذا هو كونستانت، انا نعتبر هذا هو كونستانت حيت اف فيه كونستانت ياك، ولكن اف لاصقة مع اف مثلا بحال قلتلي 3 اكس ياك، اجي ندير فيها هي 3 حيت لاصقة مع اف حيت فيها اف. فهمتوني الدراري؟ مزيان. دونك مزيان. بالنسبة لهنا ا غتولي هي بلوس تي دو ا على تي دو اف تي كونستانت. بالنسبة لهنا لاحظ معايا مزيان. دونك هنا على جيت بارابور على تي دي اف و تي دي ال شنو يوقع؟ دونك تي هنا كونستانت ياك، وانا كندير فيه بارابور على تي، يعني هذا كله يمشي زيرو. هذا اف كونستانت دونك هذا يمشي كلشي في زيرو، هذا راه كونستانت. فهمتوني الدراري؟ بلاتي نخلي هذا هو الاخر عاد تولي تي دوكا نديرو هنا تي دو تي اف بلا كونستانت. هذا تي دو ال تي دو اف اجي درت ليه تيريفي يعطيني زيرو حيت تي كونستانت. فهمتوني؟ هذا هو المغزى من هادشي، هذا هو المغزى من هادشي. دونك الو عندنا هاد لافورم هادي تلاقيناها مزيان، تلاقينا هاد لافورم في الاول، تلاقينا هاد لافورم هادي نجيبو هنا. دونك هادي لافورم الاولى وهادي لافورم الثانية. دونك شنو كنلاحظو اش تي دو ا و تي دو ا، دونك و تي دو كا نحاولو نجبدو اش تي دو كا. دونك تي دو كا شحال كتساوي هنا الدراري؟ اف شنو كتساوي تي دو ا على تي دو اف تي كونستانت بلوس كا سور تي. دونك
عندنا تي دوكا كتساوي هاد التعبير هذا، وعندنا تي دوكا كتساوي هاد التعبير هذا. الوغ غنحاولو اش، غنحاولو من ان، يعني غنديرو ان ايكال ا دو، اون ديدويغ اون ديدويغ اش تي دو ال، تي دو ال على تي دو تي اف كونستانت بلوس تي دو ا على تي دو اف، شنو كتساوي تي ا على تي دو تي اف كونستانت تي دو ا على تي دو اف تي كونستانت. شكون كتساوي هذا كتساوي هذا، وكشنو كتساوي كتساوي هذا، يعني هذا كتساوي هذا، يعني تي دو ا على تي دو اف على تي كونستانت بلوس كا سور تي. شنو كيبان لنا؟ كتبان لنا واحد الحاجه باش نخرجو هاد التعبير هذا كا تي ال تي دو ال، كتبان لنا ها هي كتخرج، ها هي نضربو على نمشي بحال بحال وتولي كا هي هادي، كا اللي بغاو منا هي هادي. كا اش كتساوي، نجيبو هاد الطرف الاخر تولي تا تي هو تي دو ال على تي دو تي اف كونستانت. دونك هاد التعبير ديال كا اللي عطاو لنا هو اللي جا خرج، هاهي تي تي ال تي تي، باقي بهاد التعبير هذا. دونك كيفاش نخرج هاد التعبير هذا؟ لاحظ معايا مزيان كيفاش نخرج هاد التعبير هذا، ولاحظ معايا مزيان، لاحظ معايا مزيان كيفاش نخرجو. غادي نخرج هداك التعبير هذاك بوسط اش، غنشد واحد، سواء واحد ولا جوج، بهادي ولا بهادي ولا بهادي، ونعوض القيمة ديال كا، ونعوض فيها القيمة ديال كا. صافي هادشي اللي غندير، هادشي اللي نحاول ندير. ناخد مثلا تعبير شوف، ناخد مثلا هذا، يلا يلا ناخد هذاك وشوف معايا مزيان، وندير باعتبار ان كا كتساوي هاد التعبير هذا، ونعوض انا هذا، نعوض غير القيمة ديال كا صافي. يعني تي دو ال على تي دو تي اف بلوس تي دو ا على تي دو اف فوا تي كونستانت ايكال اش. شنو عندنا كا؟ نحاول كا هي اش، لقينا كا ايكال اش، كا ايكال ان سوغ هي تي فوا تي دو ال على تي دو تي على تي دو تي فوا اف كونستانت. دونك نحاول نعوض كا هنا ياك، دونك نحاول نديريفي كا، نديريفي كا شنو يعطيني تي دو كا على تي دو تي، تي دو كا على تي دو تي ياك اف كونستانت. دونك نحاول نعوضها، نحاول نديريفيها، غتولي عندي هي الديريفي ديال تي غتولي هي تي دو ال على تي دو تي، هي تي دو ال على تي دو اف ال اف كونستانت. لاحظ معايا هنا، شوف هاد الدراري هنا باش تفهموا هادي مزيان. دونك بحال قلتي اون فونكسيون عندي اف فوا جي، ياك خاصني نديريفي اش، نديريفي اف، نديريفي اف وخلي جي كونستانت، وهادي نديريفي جي وخلي اف خلي اف. دونك نفس الحاجة معانا، ديريفيت ديريفيت هادي غتولي على تي دو ال تي دو تي بلوس اش بلوس اش، غنخلي تي ونجي نديريفي هادي غتولي هي ديريفي او كاري ال على تي دو تي غنسو اف. دونك كتصبح عندي هي هادي. دونك نحاول نعوضها هنا، نحاول نعوضها هنا، هي تي دو ال على تي دو تي تي دو تي بلوس اف كونستانت بلوس تي دي او كاري ال على تي دو اف على اف. دونك شوف معايا مزيان، دونك تي دو ال تمشي مع تي دو ال تبقى اش، تبقى تي دو ا على تي دو اف على تي كونستانت كتساوي لي اش، هي تي فوا تي او كاري على تي دو تي اف. مزيان
شنو درنا شوف هنا شنو درنا دوك. حصلنا على القاعدة، راه حصلنا عليها، حصلنا عليها هاهي، هاهي. دونك اوريكم كيفاش درنا ليها، راه سي فاسيل. دونك التعبير، شتينا التعبير هذا عوضنا قيمة ديال كا، ياك. حنا عندنا التيريفي ديال كا، درنا التيريفي ديال كا، شنو عطانا؟ لاحظ معايا، هادي استعملت معاها عندي اف واش، هي اف واش مزيان. عندي تومبيراتور هنا وتومبيراتور فاريا، تومبيراتور فاريابل هنا وتومبيراتور فاريابل هنا. عندي ليفي تي، ليفي تي هي واحد، تبقى هادي، هي هادي. هادي نخليها كيما هي، ها هي. اجي ندير ليفي هادي، غتولي تيليفي او كاري، يعني تيليفي جوج مرات، تيليفي جوج مرات، ها هي هنا او كاري، صافي. وكتجي تعوضها هنا، ها هي هكا كتعوض عليه هنا، صافي. راه هادشي اللي كاين الدراري، يعني مكاينش شي حاجة صعيبة، مكايناش شي حاجة صعيبة، كلشي فاصيل، كلشي ديال الله، يلا يلا الدراري. نمشيو دابا لكيسيون اش، نمشيو كيسيون، كيسيون سي. On se pose maintenant notre action adiabatique. Adiabatique réversible, يعني Q égale H زيرو، ولا تيدير Q égale زيرو، كيعملهاش. يعني فيما شوفو تيدير Q égale زيرو، يعني غادي نخدمو بها. فيما قالنا هنا نخدمو بها. سوا كوفيسيون ديلاتاسيون لينيير. شناهي كوفيسيون ديلاتاسيون؟ يعني معامل تمدد خطي، معامل تمدد. يعني كتبدل هاديك لابار فين كتبدل لينا، كتبدل لنا اون فونكسيون بهذا. مثلا هذا تزاد، هاد لابار هاد تزاد، هذا كيتسمى معامل تمدد، فونكسيون ديتاسيون. دونك فوالا، ياك. calcule la variation de la température. calcule la variation de la température على ديال تي qui entraîne en traction adiabatique. يعني غاديش نزيدو لا شالور في كنقصدو ادياباتيك، يعني لا شالور متزادش، ولكن قالك غادي التغير ديال لا تمبيراتور، لا فارياسيون ديالها. لا فورسات تبقاو عليها هي 100 نيوتن على المتر مول مليمتر او كاري دون لا باغ دالومنيوم. لا باغ ديالنا هي كتكون من الالومنيوم، 17 سيلسيوس. لا باغ ديالها لي تمبيراتور ديالها 17 سيلسيوس. لكن لاندا هي هادي لا فورم ديالها، هادي 2.5 في 10 أس ناقص 5 سيستيم انترناسيونال. هادي تكون باش لاندا تكون باش، يعني الوحدة ديالها اش، الوحدة ديالها ال تمشي مع ال، يعني المتر غيمشي مع المتر، وتبقى بالكيفين موازع، كيفين موازع. يلا دابا نخرجو هادي. اول حاجة ننطلقو من هاد المعطى هذا، هذا سمو هذا معطى. دونك المعطى ديالنا ننطلقو من هذا، ياك. دونك يعني اش ك تي دي اف بلس ا تي دي تي ايكالا زيرو. دونك ك شنو تلاقينا ك في هاد الحالة هادي؟ تلاقينا ك، شحال تلاقينا ك شحال تلاقيناها دابا خاصني نقلب على ك، هي هادي، هي هادي تي فوا تي دي ال على تي تي، هي ان سور، هي تي فوا تي دي ال على تي تي، اف كونستانت، اف كونستانت. دونك غنحاول نعوض هادي باش تبان ليا تي دي تي اللي كنقلب عليها هنا. باش تبان ليا تي تا هي، علاش تي؟ حيت هي عندنا طومبيراتور هنا، باش نفهمو باش نستعملو التاكا هاد. دونك هنا شنو عندنا؟ واحد معايا شنو عندنا؟ دونك هي تي فوا تي دي ال على تي دي تي اف كونستانت بلس ا فوا تي دي تي ايكالا زيرو، ايكالا زيرو. دونك تي فوا تي دي ال على تي تي اف كتساوي ناقص ا فوا تي دي تي. مزيان. دونك هنا نسينا واحد القضية، هنا نسيناها. دونك هنا تي دي اف، دونك هيا كا هي هادي كلها، وهادي كا هي هادي، و تي دي اف وهذا تي تي هي هادي. دونك نسينا واحد القضية هنا، تي دي اف.
دونك تساوي تي فوا تي دي ال على تي. اول حاجه خاصنا نعوض هاد لاندا هادي، لاحظ معايا، حيت ديجا عاطيك حتى هي لاندا عاطينها ليك. لاندا هي القيمه ديالها خاصنا نعوضوها، هي ان سوغ تي. لاندا هي ان سوغ ال فوا تي دي ال على تي. لاندا اش كتساوي؟ هي لاندا هي ان سوغ ال فوا تي دي ال على تي اف كونستانت. دونك حنا عندنا اش على تي دي ال على تي ياك. دونك غنعوضوها فونكسيون لاندا تولي هي لاندا فوا ال كتساوي تي دي ال على تي اف. دونك غنحاول نعوض هادي بهادي. دونك هادي هي اش، ونخلي تي شنو كتساوي؟ هي تي فوا لاندا فوا ال. لاندا فوا ال فوا تي دي اف موا ا فوا تي دي تي. دونك هاي بات شنو غيولي لنا دابا هنا؟ شنو غادي يولي لنا هنا؟ لاحظ معايا مزيان، لاحظ معايا مزيان. دونك هاد هادي معندناش، لاحظ معايا معندناش. دونك شنو هي خاصنا نعرفو شنو هاد هادي. معطاوش لنا في المعطيات هنا، لاحظ معايا معطاوش لنا في المعطيات، ولكن غنستنتجوها شنو هي. لاحظ معايا كي هي هادي ياك، هي كا و تي دي اف تي تي. نورمالمون شنو الكتابة اللي كنكتبو عليها هاد كو هادي شنو هي؟ إلا قلت لك كو كتب ليا كو شنو هي؟ غتقول لي سي في تي تي بلس ال تي دي في. يعني كيكون حدا تي هو هادي هي سي في، هي سي هادي ياك، وراه هي هادي هي هادي هي هادي سي لي هي هادي. دونك فهمتوني؟ دونك هي هادي هي سي. دونك غتولي ناقص سي فوا تي تي. دونك انت خاص تكون ذكي مع التمرين، انت خاص تكون ذكي مع التمرين. شنو عطاك في المعطيات؟ لامدا ال لامدا ال فوا تي دي اف. غنمشيو مع ال لامدا ال صافي هي هاديك. دونك اللي بغينا تي شنو هو؟ هي هي تي فوا لامدا ال ناقص سي فوا تي دي اف. دونك تي دي تي ايكال اش. غنحاول ندير لانتيغرال هنا غتولي هي دلتا تي. دلتا تي تولي ناقص تي لامدا ال على سي فوا دلتا اف. دونك هادشي كلشي معطيه الدراري، غتحاولو تخرجوه. دونك هادشي كلشي معطيه. دونك لامدا معطيه لينا هي، بالنسبة ل ال هي القيمة ديالها هنا. طومبيراتور ديجا معطيه هنا طومبيراتور. دونك كلشي معطيه، ولكن معطيه لنا، شوف معطيه لنا هاد غو هادي وهاد اس هادي. هاد عطيه هاد غو هادي. دونك خاصنا نستعملو هاد غو هادي. فاش نستعملوها؟ لاحظ معايا مزيان، خاص يعني كاين شي حاجة خاصنا نستعملوها. شو هاد السي هادي؟ راه شوف بالنسبة ل هنا اللي كاينة هادي كاباسيتي، هادي سميتها هادي كاباسيتي تيرميك. اللي كاينة كتكون كاباسيتي تيرميك. باش نوضح لكم الشكل مزيان، شي ورقة تكون عندنا تي دو كو. شنو هي تي دو كو؟ هي هي كا فوا تي دي اف بلس فوا تي دي تي. وعندنا التعبير ديال كو راه ديجا كو شنو هي سي في فوا تي تي بلس ال فوا تي دي في. يعني هادي حدا تي راه هي هادي مزيان. يعني هي سي في ياك، هي سي في. ولكن هادي شنو هي؟ هادي شنو هي كاباسيتي تيرميك. يعني نقدرو نكتبو هاد السي في هادي ولا هاد السي هادي باش هي ام فوا سي.
وشنو هي هاد السي هادي؟ هي شالوغ ماسيك. هادي لي مرتيناش على بالها. السي صغير لي عطا، حنا عطانا السي صغيرة. هي السي صغير لي عطانا، هاي السي صغيرة، السي صغيرة لي عطانا هنا. هاي بالكيلوغرام، بالكيلوغرام السي صغير لي عطانا هنا. دونك خاصنا نضربو حنا في ام. مزيان، خاصنا نضربو حنا في ام. دونك هاد شالوغ ماسيك خاصنا نضربو. دونك كتولي عندنا السي كبيرة كتساوي هي، تبان معايا مزيانة، ام. شنو هي ام؟ واحد العلاقة. شنو هي؟ غو كتساوي ام فوا في. دونك الا بغيت ام شنو هي؟ هي غو فوا في كتساوي ام. دونك نعاود نعوضها، هي غو فوا في فوا سي. هي عوضت غير ام، ياك؟ حنا عندنا غو ولكن في ما عندناش في التمرين ديالنا. لاحظتو معايا ما عندناش. دونك في شنو هو؟ عندنا لاباغ، هي هادي هي لاباغ. دونك بغيت المساحة ديال الحجم ديال هادي شنو هو؟ الحجم ديال هادي هي المساحة والارتفاع، يعني سيكسيون اش في كيساوي اس فوا اش. سيكسيون فوا اش هو ال، اش هذا هو ال. نحاول نعوضو ب ال. دونك في كيساوي اس فوا ال، اس فوا ال. الوغ نحاول نعوضو، سي كيساوي اس فوا ال فوا غو فوا سي. دونك هذا هو فوا سي صغيرة. هادي سي صغيرة ياك، متبانش ليكم، نحاول نصغرها. دونك نحاول نعوض هادشي باش نحاول نعوض هاد السي كاملة بهاد التعبير هذا. دونك ديال تي اش كتولي هي موان تي فوا لامدا فوا ال فوا سي. سي اللي هي اس فوا ال فوا غو فوا سي صغيرة فوا دلتا اف. دونك واحد معايا مزيان. ال هتمشي مع ال. علاش ال هتمشي مع ال؟ تخيل مثلا الا كان عندنا ال، تخيل الا كان عندنا ال القيمة ديالها ما كايناش. القيمة ديالها ما كايناش، يعني راه واخا خرجت تمرين ما نعرفو شنو غنديرو. هادشي اللي نقصد ليكم هنا. يعني الا خرج لكم شي فالور في التمرين وداك لا فالور ما عندكمش في التمرين، يعني راه غلط، يعني راه غلط. يعني دلتا تي هي موان تي لامدا فوا اس فوا غو فوا سي فوا دلتا اف. دلتا اف ديجا عندنا القيمة ديالها، دونك هادي هنا. دونك غنحاولو نشوفو هنا. التمرين ديجا طويل وطولناه. 27 ها هي الحرارة ديالها ياك. لامدا ها هي القيمة ديالها. بالنسبة لدلتا اف ها هي القيمة ديالها، هي هادي. بالنسبة للسي ها القيمة ديالها. بالنسبة ل غو ها القيمة ديالها. وبالنسبة لاس غنشوفو القيمة ديالها. القيمة ديالها يكون عاطينا الفوق، يعني لابد يكون عاطينا القيمة ديال اس. شناهي القيمة ديال اس؟ شناهي؟ غيكون عاطينا ديجا علينا، يكون ديجا عاطينا القيمة ديال اس. سيستيم انترناسيونال. هنا شوفو معطيناش القيمة ديال اس، ونحاول كاينة نرجعو نضيفوها. اس كاينة كاينة في المعطيات. اس هي هاي، هادي هي القيمة ديال اس. هي 1 مليمتر مزيان معانا. دونك 1 مليمتر، دونك هي 10 أس ناقص 6. 10 أس ناقص 6. باش نحولو المليمتر للمتر فهي 10 أس ناقص 6. دونك هي هاي، هي 10 أس ناقص 6. دونك اس
هي 10 أس ناقص معطيتش ولكن هي هادي المتر مكعب، هي القيمة ديالها. دونك نورمالمون خاص تعطينا القيمة ديالها هي هادي، غير معطاتش وصافي. الوغ نمشيو للدي، ونشوف ماتونو لا باغ، يعني نحاولو نسخنو هاد لا باغ هادي، نحاولو نسخنوها، فيها نسخنوها، نحاولو نسخنوها ريفيرسيبل، لا باغ ريفيرسيبل. شنو ريفيرسيبل؟ يعني تتابع، يعني مثلا فيها نسخنوها، مثلا نسخنوها بناقص 5 ناقص 6 يعني ماشي بحال هكا، ناقص 5 ناقص 4 ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 بحال هكا، كنسخنوها بشوية. اما irréversible كنسخنوها دغيا ديك اللحظة ديال غابيد، ديك اللحظة اللي هي غابيد. الوغ دو لا لونغور كونستانت، يعني ال كونستانت غنسخنها، ولكن ال تكون كونستانت. وشوف معايا المنطق، المهم حاول شوف نورمالمون انت في بالك شنو كيوقع، انا الا سخنتي شي حاجة ولا سخنتي شي معدن كيتزاد الطول ديالو، ولكن هنا قال لي كونست، انا نسير معاهم بالمنطق، نسير معاهم بداكشي اللي قالو صافي، سوا لو موديل سوا لو موديل دي لازيستي، يعني ايزوتيرم دي لازيستي كي بحال قلتي المرونة تي ايزوتيرم او تي ايكال تي كيو ا سور او تي ايكال اس ال ال سيكسيون على لونغور تي دو ال تي دو اف او تي exprimé par rapport à t à la TDF en fonction de L, S et T. دونك ملي نجيبوها تي دو ال على تي دو اف، لاحظ معايا مزيان ملي نجيبوها غتقولي واش بتي دو كيو، دونك لا، غتحاول تجيبها من حاجة أخرى. علاش؟ قلت مثلا أدياباتيك كون جبناها من هادي ودرنا زيرو بحال هكا، ولكن لا، عطاك واحد لانديس، عطاك لونغور كونستانت، يعني درنا تي دو ال إيكالا زيرو، يعني كونستانت، يعني درنا تي دو ال إيكالا زيرو. وشنو كنعرفو على تي دو ال؟ يلا كتبنا هاديك المرات، كتبنا تي دو تي، انا نقدر نكتبوها اون فونكسيون تي، او نقدر نكتبوها اون فونكسيون اش تي دو اف. مزيان، دونك تي دو تي على تي دو تي دو تي على تي دو اف، تي دو تي على تي دو اف، ياك تي دو تي على تي دو اف، دونك على تي دو ال، عفوا تي دو ال على تي دو تي اف كونستانت على تي دو اش، تي دو ال على تي دو تي على تي دو اف تي كونستانت. دونك انا مزيان. دونك بما ان ال كونستانت، بما ان التمرين على هذا شنو غيساوي؟ زيرو، غتساوي تي دو ال على تي، اول حاجه شنو قالنا قلبو قلبو على هذا تي دو تي على تي دو اف، يعني خاصنا نقلبو على هذا، عندنا جدولي هذا تي دو ال على تي دو اف، تي دو ال على تي دو تي بعدا هي الاولى، كونستانت فوا تي دو تي موا تي دو ال على تي دو اف فوا تي دو اف تينا. اول حاجه شوف، اول حاجه شنو قال لك بعدا؟ قال لك جبت لي هذا اون فونكسيون ال اس او تي، ال اس او تي، ال و اس او تي. او تي شنو هي في اللحظه هذه؟ او تي ها هي اس ال و تي ال على تي اف. نحاول نعوضها هنا، سو او تي شنو هي؟ هي ال على اس، ال على اس فوا اش فوا تي دو ال، تي دو ال على تي دو اف فوا تي مالها كونستانت. دونك دابا مفهوم هاد القضية هادي، دونك هادي نقدر نعوضها بهادي. دونك الا قلتلك هذا شنو هو، تقولي هي اس، هاهي نقدر نعوضها هنا فوا اس، هنديو هاد الطرف هنا وغادي نعوضو هنا، هي موا اس على ال فوا تي دو اف. دونك مزيانة. بالنسبة لهنا تي دو ال على تي دو تي فوا اف، شنو هي؟ لاندا اش كتساوي؟ هي ان سوغ ال
et 1 sur L fois T de L على T de T. F constante. دونك هذا التيرم هذا باش نعوضو هذا التيرم هذا. هذا التيرم هذا غنعوضو بهذا. غنعوضو هي لامدا L. T de L على T de T F constante. دونك مزيان ياك. غتولي عندي لامدا L هي هادي فوا T de T. ها هو البارابور اللي قالنا. شنو البارابور اللي قالنا هنا؟ هنا T de T على T de F. يعني نحاولو نجيبو هذا على هذا. غتولي T de T على T de F اش كتساوي؟ هي ناقص L أول حاجة تمشي لامدا مع L وتبقى موا اس على لامدا ناقص اس على لامدا. هادي هي. نسينا واحد الحاجة الدراري. هنا نسينا واحد الحاجة. هنا نسينا واحد الحاجة او تي في التعبير ديالنا. دونك هي موا اس على ال في او تي. دونك تبقى لنا او تي صافي. هي دونك هذا هو البارابور ديالنا وانتهى التمرين ديالنا بسلام. دونك واش سالا باقي سالا ولا مسالاش. دونك هو فونكسيون اس او تي اللي مخرجاش لينا. نورمالمون خاصهم يديرو لامدا في التمرين ولكن ما داروهاش. انا كنظن انه غلط. حاولوا نصحوا لهم هذا غلط هذا. دونك اون فونكسيون لامدا. شحال مزيانة تصحى التمرين غلط. صحينا ليه هاد اللعيبة هادي وصحينا لامدا. دونك خاصهم يشكرونا ياك. applique numérique pour la barre précédente unité اللي هي هادي. quelle force par unité de surface. قالك اول حاجة شوف يعني هذا قالك هذا اون فونكسيون هذا يعني التمرين اللي غادي يجي معلق بهذا. يعني هذا يجي هنا ابليك نيميريك يعني نابليكيو داكشي اللي خرجنا. ابليكيو يعني نعوضها بالارقام. هذا هو المعنى. ولا با يعني اونيتي عطانا القيمة ديالها ياك. اس ديجا عندنا القيمة ديالها ولامدا ديجا عندنا القيمة ديالها. دونك صاف اش اللي عندنا. دونك بغاو اش بغاو précédent قالك لي فورس اونيتي دو سورفاس. يعني شنو هي الفورس؟ شنو هي الفورس اللي مطبقة على زدنا بوغ اليفي لا تمبيراتور واحد درجة سيلسيوس. يعني زدنا واحد درجة سيلسيوس. يعني شنو هي الفورس شنو هي القوة المطبقة إلا زدنا واحد درجة الحرارة مينتينو. دونك من ديك الحرارة اللي تزادت غنعرفو الفورس. هذا هو الزوين في الترموديناميك. هذا هو الزوين. دونك هذا هو شي حاجة زوينة في الترموديناميك هي لونغور كونستانت. هذه هي الحاجة اللي دونك نحاولو نكتبو كاع هنا. ها هو انطلاقا من هذه اللي كتبناها هي هذه دونك هادشي تلف ليا الدراري الصراحة. لا تلف بغينا تلف. المهم باقا نعقل على لا فورم ديالها تكون هي اش تي دي اف على تي دي اف على تي دي اف بارابور اش كيساوي هي ناقص اس ها هي لا فورم ديالها. هي ناقص اس على ال لامدا او دي تي مزيان. بغاو لا فورس يعني اش تي هنجيبوها. نختصر عليكم باش ندير لكم داكشي صعيب نوعا ما. دونك تي ايكال اش ايكال هي موا اس على لامدا او تي فوا تي دي اف. بغينا هادي فورس. هادي فورس وهادي تمبيراتور. دونك تولي هي لامدا لا درنا الانتيغرال غتولي اش لامدا تي دلتا تي موا لامدا فوا اس فوا او تي. هادي كونستانت فوا دلتا اف. هادي هي لا فورس. غتولي عندنا
نقدر كلها نسميها اف ماشي مشكل اف، ولا نقدر نسميها تي ماشي مشكل، اصلا ما باغي لا فورس ياك تي ماشي مشكل عادي جدا. تولي اش عادي، انا سميتها دلتا تي، هي دلتا تي فوا اس فوا او تي على اش موانا لاندا فوا دلتا اف. دلتا اف ابليك نيميريك الدراري. شوف او تي ديجا عطينا في التمرين ديالنا هي هادي. بالنسبة لدلتا تي شنو غتساوي هنا في هاد الحالة هادي؟ لاحظ معايا شنو دلتا تي تساوي في الحالة هادي. بان ليك هنا غتزاد التمبيراتور بواحد سيليسيوس، غتزاد التمبيراتور باش بواحد سيليسيوس. يعني شنو غنفهمو؟ مثلا كانت 25 دوغري سيليسيوس غتزاد 26 سيليسيوس، ولكن حنا خاصنا نديروها بواحد الكيلفين. دونك شنو غنديرو هنا في الحالة هادي؟ مثلا كان عندنا شنو كان عندنا مثلا مثلا تخيلوا معايا الحرارة الأولى، الحرارة الثانية مثلا هي 27 سيلسيوس. الحرارة الأولى هي هادي والحرارة الثانية هي هادي، زدناها ياك، زادت الحرارة بواحد سيلسيوس، يعني تزيد واحد هنا وتزيد واحد هنا ياك، يعني هنا 28 هنا 27 وهنا 28. مزيان تينا فاهمين. إلا حولناها إلا درنا 227 سيلسيوس زائد بنحولها لكيلفين تولي اش، خاصنا نزيدو 270 وهنا خاصنا نزيدو اش 227 228 270. ولا درنا الفرق على ديال طاطي باش خرجنا ديال طاطي غنديرو هادي ناقص هادي، غتمشي هادي مع هادي وتبقى لنا واحد كيلفين. يعني اش اللي بيوصل لك؟ بيوصل لك انا زاد واحد درجة حرارة سيلسيوس راه هي واحد كيلفين. مزيان واحد كيلفين، هاد طاطي هي واحد كيلفين. دونك اكس ديجا هي 10 أس ناقص 6، او تي هي القيمة ديالها اللي هي هادي، و لندا القيمة ديالها اللي هي هادي. دونك كان تمرين ساهل بسيط ما شي حاجة. دونك الرسومين اللي نلاحظوها في التمرين واش سوا في التمرين هادو كاملين شنو نلاحظو، شنو نستنتجو؟ نستنتجو هو انه في الاول كيعطينا واحد الاش، اول حاجه كيعطينا واحد لا فورم بحال هكا تي دو كوب بحال هكا، كيقولنا خرجنا او اس يعني اون فونكسيون تي على لي فاريابل اللي عندنا في دوك التمرين ياك، ومن بعد كنديرو ديفيرونسيو توتال اكزاكت، ومن بعد كيعطونا نبين انه نبينو ديك لا فورم، وديك لا فورم كيعطينا ابليك نيميريك نخرجو شي حاجه. صافي هادشي مطلوبه في السيريه الاولى والثانيه، هادشي فهمنا فيهم. صافي نتلاقاو فيديو تاني ولا فيديو اخر في لا سيري الثانيه ان شاء الله.